غلطة كبيرة قوي بتحصل في تشخيص الكوفيد 19، وللأسف هي غلطة متكررة وبقالها فترة طويلة أوي بتحصل، رغم إن إحنا كلنا أكدنا عليها وأنا أكدت عليها وزمايلي أكدوا عليها وأساتذتنا أكدوا عليها، بس للأسف هي بتتكرر. في تحليل اسمه CRP، في تحليل تاني اسمه دي دايمر. تمام. CRP اللي هو اختصار سي رياكتيف بروتين، ودي دايمر. التحليلين دول يعتبروا من معاملات الالتهاب، يعني دورهم في الطب عموما إن أنا بعرف منهم المريض عنده التهاب ولا لأ، ولو طلعوا عاليين معنى كده المريض ده عنده التهاب في مكان ما. معنى كده ان هم ممكن يعلوا في مريض الكوفيد 19 وممكن يعلوا في اي التهاب تاني، يعني اي التهاب تاني ممكن يعلى في التحليلين دول، تطلع ارقامهم عاليه. الدي دايمر تحديدا ممكن يعلى طبيعي مع السن، يعني السن لما بيكبر ممكن الدايمر تطلع ارقامه اعلى من النورمال رينج اللي بيجي في المعمل. تمام. الغلطه اللي بتحصل ايه؟ ان اي مريض بيشتكي من كحه عشان مثلا الجو اتغير، كان تعرض لبرد او حاجه، شويه كحه، راح عمل التحليلين دول طلعوا عاليين لاي سبب، لاي التهاب في اي حته، شافهم اي دكتور او شافهم اي حد، ده انت كورونا، انت كوفيد 19، وبيبدا معاه علاج الكوفيد 19 وبيديله بروتوكول الكوفيد 19 اللي هو ساعات بيشتمل على ادويه في منتهى الخطوره زي ادويه السيوله. ادويه السيوله ادويه خطيره جدا، ما ينفعش ياخدها حد بدون سبب، او بمعنى تاني لازم الدكتور هو اللي يكتبها. لو مسكت روشته ادويه السيوله كده، اقلب الروشته كده وبص على الاعراض الجانبيه، هتلاقي قائمه كبيره جدا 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 من الاعراض الجانبيه. يبقى معنى كده ايه؟ ان الدوايين ادويه السيوله او باقي ادويه البروتوكول دي ما ينفعش تتاخد غير لمريض متشخص اصلا كوفيد 19. طب هل التحليلين دول اللي هو الدي دايمر والسي ار بي بيشخصوا كوفيد 19؟ قطعا لا، قطعا لا. التحليلين دول بيعلوا في اي التهاب، يعني ممكن لو مريض عنده اي التهاب في اي مكان تاني هيطلعوا عاليين. يبقى يعني التحليلين دول ما ينفعش اعتمد عليهم لوحدهم في تشخيص الكوفيد 19. اللي بيشخص كوفيد 19 اني بحول المريض للدكتور او الطبيب المعالج، وهو بقى بالفحص الاكلينيكي بيطلب له بقى اشعه مقطعيه، بيطلب له مسحه على حسبه، وبيشوف وبيشخص. بعد ما نشخص ساعتها احنا ممكن نستخدم التحاليل دي عشان نتابع مريض الكوفيد 19، نتابعه، لكن نشخصه من الاول لا. فما ينفعش او لا يصح ان انا بناء على التحليلين دول ان انا اشخص كوفيد 19 وادي علاج كوفيد 19 بكل اعراضه الجانبيه، والمريض هياخد دواء هنا هو مش محتاجه، بالعكس ده هياخد كل اعراضه الجانبيه بدون فايده، وهو اصلا مش كوفيد 19 خالص. بالعكس ده ممكن يتعرض لاعراض جانبيه خطيره جدا نتيجه استخدام ادويه هو مش محتاجها، ادويه البروتوكول، لان البروتوكول الكوفيد 19 بيختلف من مريض للتاني. يعني في المريض اللي هو بيشتكي من شويه سخونه او درجه حراره عاليه، ده ليه بروتوكول، والمريض اللي عنده كوفيد 19 ومحجوز في الرعايه المركزه ده ليه بروتوكول تاني. اللي بيحدد ده واللي بيحدد ده الطبيب المعالج، بس لازم قبل كل ده اشخص اصلا المريض كوفيد 19، مش مجرد ما لقيت عنده دايمر عالي او لقيت عنده CRP عالي او انت كوفيد 19 اعزل نفسك، خد العلاج، خد ادويه السيوله، وساعتها ممكن هو يتعرض لمضاعفات ادويه السيوله، زي على سبيل المثال ممكن يحصل عنده نزيف في المخ، ممكن لا قدر الله يحصل عنده نزيف داخلي، انيميا حاده، مشاكل بتبقى كبيره جدا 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 بسبب ادويه، وفي الاخر يطلع المريض عنده الدي دايمر عالي او CRP عالي بسبب حاجه تانية خالص، مش بسبب الكوفيد 19. فرجاء خاص من الساده الاطباء سامعيني دلوقتي او الزملاء او المرضى، ما بنعتمدش على تشخيص على التحليلين دول بس في تشخيص الكوفيد 19. لازم عشان اشخص كوفيد 19 احول المريض اللي انا مشتبه فيه للدكتور او الطبيب المعالج، وهو ساعتها بيعمل مسحه او بيعمل اشعه مقطعيه او حسب الفحص الكلينيكي اللي هو شايفه. التحاليل دي لا تكفي لتشخيص كوفيد 19، وما ينفعش ادي ادويه زي ادويه السيوله او ادي بروتوكول الكوفيد 19 بناء على التحليلين دول، لان ده خطا شائع ومتكرر، وكل يوم في ناس بتبعت لي التحليل ده CRP او الدي دايمر وتقول لي ده التحليل ده طالع عالي، الرقم ده طالع عالي، ودكتور قال لي انت كورونا، اعزل نفسك وخد العلاج ده كله، والاقي روشته مكتوب فيها كل ادويه البروتوكول. طب عملت مسحه؟ لا. عملت اشعه مقطعيه؟ لا. طب احنا شخصنا منين كوفيد 19 هنا؟ دي نقطه مهمه جدا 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 ومتكرره، لان الدواء اللي بيتاخد بدون فايده او يعني بدون سبب او بدون انديكيشن ده ضرره بيبقى اكبر كتير قوي من نفعه، غير اصلا ان انا هخلي المريض يشتري دواء مش محتاجه وهرهق ميزانيته وهيضطر يدفع فلوس في دواء هو مش محتاجه، فانا ارهقته ماديا، ده انا كمان اديته دواء هو مش محتاجه ياخد الاعراض الجانبيه بتاعته. فدي نقطه مهمه باكد عليها، ويا ريت كل اللي سامعني دلوقتي يبقى عارف كويس قوي المعلومه دي، لانها متكرره وبتحصل من اول الجائحه ما بدات ولسه بتحصل ومتكرره. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.